الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا ما ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا واعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جارة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لكم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل واعتدنا للكافرين منهم عذابا عليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه
वल मलाइकतु यशहदून व कफा बिल्लाहि शहीदा इन्नल्लज़ीना कफरू व सद्दू अन सबीलिल्लाहि कद दल्लू दलालन बईदा इन्नल्लज़ीना कफरू व ज़लमू लम यकुनिल्लाहु लियगफिर लहुम वला लियहदियहुम तरीक़ा इल्ला तरीक़ जहन्नम खालिदीन फीहा अबदा व कान ज़ालिका अलल्लाहि यसीरा या अय्युहन नास क़द जाअकुमुर रसूलु बिल हक़्क़ि मिर रब्बिकुम फ़आमिनू खैरल लकुम व इन तकफुरू फ़इन्ना लिल्लाहि मा फ़िस समावाति वल अर्द व काना अल्लाहु अलीमन हकीमा या अहलल किताब ला तगलू फी दीनिकुम वला तक़रबू वला तक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक़्क़ इन्नमल मसीहु ईसा इब्नु मरियम रसूलुल्लाहि व कलिमतुहु अलक़ाहा इला मरियम व रूहम मिन्हु फ़आमिनू बिल्लाहि व रुसुलिहि वला तक़ूलू सलासा इंतहू खैरुल लकुम इन्नमल्लाहु इलाहुन वाहिद सुब्हानहु अन यकून लहू वलद लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व कफा बिल्लाहि वकीला लन यस्तनकिफल मसीहु अन यकूना अब्दन लिल्लाहि वल मलाइकतुल मुक़र्रबून व मन यस्तनकिफ अन इबादतिही व यस्तकबिर फसयहशुरुहुम इलैहि जमीआ فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم صدق الله العظيم अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुन निसा मुकम्मल हो चुकी है। 5वां पारा भी खत्म, 6 पारे का आगाज हो चुका है। पहले 4 रुकू आपने समाअत फरमाए। दुआ है अल्लाह ताला मेरा पढ़ना आपका सुनना अपनी बारगाह में कबूलियत का मुकाम अता फरमाए और अपनी बारगाह में कबूल फरमा कर हम सब के लिए बख्शिश का सामान बनाए। मेरे लिए, मेरे अहल वयाल के लिए बख्शिश का सामान बनाए। आप सब के लिए, आप सब के अहल वयाल, अबावजदाद सब के लिए बख्शिश का सामान बनाए। आमीन। जुड़े रहिए, कुरान की तिलावत सुनते रहिए। अल्लाह ताला सबका हामी और नासिर हो।